كتنوضي انا سيدي تقعدي تصوري انت راسك وديري الودينات هنا. ها ما راه تيشدوا داك الشيء، ما عرفتي حتى ال développeur شكون هو. راه اي واحد يصاوب هذيك l'application، راه اي واحد يشد ال code source ديالها ويزيد ويخدم بها. وتجي انت كتيليشارجي les applications. علاش هادي تتبيني هاد l'application زوينه؟ اي application فيها التصاور ولا هذا، سير تشوف بعدا الشركة شكون هي، هذا عاد خدم بهذاك الشيء ولا خدم غير بداك الشيء المعروف بعدا. لا هادي كدير ليا الخلا هنا، لا هادي كدير ليا الخلا هنا، هادي كتنفخ ليا سميتو. ها هو دابا حنا وصلنا، راه فين خصنا نشوفوه مع هاد السيد. ما كايناش application بعين ذاتها اختي، جميع les applications. شوف اي application فابور عرف ال data ديالك في خطر، صافي. شوف قاعدة عامة، ما بغيتي تامن بها هو هذاك، ما بغيتيش تامنها غتاخذ التجربة وغادي تامن بها ديك الساعة بالسز، لا طرية ليك غتامن بها هذيك. و surtout دوك التصاور اللي متصاور ولا فيشيات ولا هذا، فوت عليك هذاك الشيء. حتى راسك اصاحبي في الانترنت، شنو هاد المصيبة الكحله؟ وانت عرفتي شكون هو داك ال développeur اللي صاوبها؟ واش عرفتي شكون هو؟ وانا من راسي دابا غدا نصاوب application نحطها نبوستيها في ال AdWords ونطلع باباها. شوف اخويا راه كاينه واحد الحلقة درت كيفاش تلقى راسك واش موجود في الانترنت. تبارك الله على الناس دابا بديتو تتبانوا، غتبداو تبانوا. ها واحد من صحاب التصاور، ها هو ها واحد من صحاب التصاور. بارطاجي مع خوك، partage. قلت لك راه كاينه واحد الحلقة، كاينه واحد الحلقة راه شرحت فيها كيفاش تلقى راسك في الانترنت. هذيك الحلقة للاشارة راه جات اثر انني تصدمت. واحد صاحبي لقيته في واحد الموقع اباحي، والله العظيم الا تصدمت فيه. راه غادي تلقاو في هذاك الفيديو تنعاود على قصة، ماشي تنوريك كيفاش غادي تلقى راسك، ولكن تصدمت لقيت صاحبي. ويلي هذا السيد هذا، والله الا داك السيد لا تنحترمو بالله، لقيتو مجباد. نعم اسيدي حتى هو تما، والله القسم ليومنا هذا ما عرفش هذاك السيد. راه درت حلقة كاع بسببه هو، ما عرفش شكون هو ما عرفش، راه بالما عرفت. وقسما بالله حيدت ليه هذاك الشيء، حيدتو ليه وما في راسو دابا والو هو. وراه كتجيب هاد الظروف تنتلاقى معاه، عرفتي ملي كتلاقى معاه في الداخل ديالك تقول هذا والله الا حيدت. شوف هذاك السيد ان شاء الله، شوف اعمار بيد الله، لا تلاقينا تما بقى خاصني شوية من الحسنات غنحيدهم ليه، نقول ليه لا راه عتقتك وكاع ما قلتها لي. والله الا لقيتو مجباد في هذاك السيد، وحق الله، والله القسم تنهضر معاكم بنيتي زعما، تنهضر معاكم بصح. لقيتو مجباد تما، والسيد راه ما بغيتش نعطيه خفت لا يتعرف شكون هو، راه زعما السيد يحترم، لا في المجالس، لا هو في المجالس يحترم، في المجالس. راه كيف بيت الناس، بيت الناس لا يحترم صراحة، لا يحترم. كان غير محترم.